السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وكويسين. النهارده ان شاء الله هنشتغل مع بعض شنطه بطريقه سهله وبسيطه. تعالوا نشوف الادوات اللي هنستخدمها مع بعض. الادوات اللي انا هستخدمها خيط كليم، هستخدم معاه ابره مقاس 7 ملم، وهحتاج سوسته وبطانه. اول حاجه هنعمل عقده البدايه. هرتفع سلسله هثبت بيها الشغل بتاعي، وهاجي هنا في الفراغ اشتغل 6 غرز حشو. ادي 1 2 3، وهقفل الدايره بتاعتي شويه. 4 5 6، وهقفل الدايره بتاعتي. هاجي دلوقتي، شايفين الحلقه اللي معايا على الابره؟ هسحب شويه كده، وهاجي تحت اول حرف فيها يقابلني بتاع غرزه الحشو، وهسحب طرف الخيط. هاجي دلوقتي في اول غرزة حشو عملتها، وهدخل في الحلقة بتاعتها كده للظهر، بشتغل شايفين هنا كده، وهسحب حلقة معايا من الظهر. وهاجي دلوقتي الحلقتين هيبقوا معايا على الابرة، وهطلع من الحلقة اللي في الظهر. دلوقتي هنشتغل السطر كله تزايد. احنا اول سطر اشتغلنا 6 غرز حشو، ودلوقتي غرز الحشو بتاعتنا هيكون 12. هاجي تاني في نفس المكان واشتغل غرزة حشو كده، 2 غرزة حشو، والغرزة اللي بعديها هشتغل فيها تزايد 2 غرزة حشو في نفس المكان. ادي 1 2، والغرزة اللي بعديها اشتغل 2 غرزة حشو. ادي 1 2، كده معايا 6. هكمل ال6 التانيين وارجع لكم. ده شكلها بعد ما اشتغلت باقي ال12 غرزة. دلوقتي هنيجي نشتغل تحت اول حرف في قابلني، ده اول غرزة حشو، دي تاني غرزة حشو، وده الحرف الفي بتاع تاني غرزة. هاجي دلوقتي ادخل تحت حرف الفي، واسحب طرف الخيط بتاعي، وارجع لاول غرزة حشو، وهسحب الخيط بتاعي، وندخل في الحلقة اللي في الظهر، ونطلع منهم مرة واحدة. التزايد بتاع السطر ده غرزة فردي تزايد غرزة فردي. هاجي لغرزة الحشو اللي بعديها هشتغل تزايد. ادي 1 2، واللي بعديها غرزة حشو واحدة، واللي بعديها تزايد 2 غرزة حشو في نفس المكان، واللي بعديها غرزة حشو واحدة، واللي بعديها تزايد، واللي بعديها غرزة حشو واحدة، واللي بعديها تزايد.
اخر واحدة معايا كانت 2 غرزة في نفس المكان. اجي اسحب الخيط واجي تحت حرف الفي بتاع الغرزة التانية واسحب طرف الخيط وارجع لاول غرزة حشو واسحب الخيط بتاعي واطلع اول غرزة حشو. السطر ده التزايد بتاعه غرزة حشو واحدة، والغرزة اللي بعديها تزايد 2 غرزة حشو في نفس المكان، واللي بعديها غرزة حشو واحدة، واللي بعديها غرزة حشو واحدة، واللي بعديها تزايد 2 غرزة حشو في نفس المكان، واللي بعديها غرزة حشو واحدة، واللي بعديها غرزة حشو واحدة، واللي بعديها تزايد. اتنين غرزة حشو في نفس المكان. اول واحدة اشتغلناها غرزة حشو واحدة، واللي بعديها تزايد غرزة حشو واحدة، غرزة حشو واحدة، تزايد غرزة حشو واحدة، غرزة حشو واحدة، تزايد، واللي بعدها غرزة حشو واحدة، غرزة حشو واحدة، تزايد. هنفضل شغالين بنفس الطريقة وهرجع لكم. الغرزة بتاعتي انتهت بغرزة حشو واحدة. هنيجي نشتغل السطر اللي بعد كده. التزايد بتاعي هيجي في نفس المكان اللي انا اشتغلت فيه. اول غرزة حشو هشتغل غرزة حشو، اول غرزة نشتغل فيها تزايد، واللي بعديها غرزة حشو واحدة، واللي بعديها غرزة حشو واحدة، واللي بعديها غرزة حشو واحدة، تزايد 3 فردي. هنرجع نعيد تاني 2 غرزة حشو في نفس المكان، بعد كده غرزة حشو واحدة، واللي بعديها غرزة حشو واحدة، واللي بعديها غرزة حشو واحدة، واللي بعديها تزايد 2 غرزة حشو في نفس المكان. اشتغل بقى 3 فردي، غرزة حشو 3 فردي. نهيت السطر بتاعي ب3 غرز فردي. دلوقتي قفلت السطر. هنبدأ اول غرزة مع بعض. اول غرزة هنشتغلها فردي، والغرزة الثانية فردي، والغرزة الثالثة تزايد. ادي 1 2. بعد كده هشتغل 4 غرز فردي. ادي 1 2 3 4 واللي بعديها تزايد. ادي 1 2. ارجع اشتغل 4 غرز فردي. ادي 1 2 3 4
واللي بعديها تزايد، 2 حشو في نفس المكان، وارجع اعيد 4 فردي تزايد 4 فردي تزايد. السطر بتاعي انتهى ب2 غرزة حشو. ليه 2 غرزة حشو؟ بيكمل الاتنين اللي احنا اشتغلناهم اول 2 غرزة حشو و2 غرزة حشو في الاخر، فهم 4 غرزة حشو، وبنشتغل تزايد 4 حشو تزايد 4 حشو. التزايد اللي بعد كده هنشتغل 2 غرزة حشو في نفس المكان في اول غرزة. ادي 1 كده، دي اول غرزة، 2 دي تاني غرزة. هاجي دلوقتي اشتغل بقى 5 غرز فردي. ادي 1 2 3 4 5 واشتغل 2 غرزة حشو في نفس المكان. بعد ما اشتغل ال5 غرز فردي ارجع اعيد ال5 تاني. ادي 1 2 3 4 5 والغرزة اللي بعديها هشتغل 2 غرزة حشو في نفس المكان. ادي 1 2 نشتغل 5 غرز حشو فردي تزايد. كده دي اخر غرزة اللي هي ال5. هبدأ دلوقتي اقص الخيط بتاعي وهسحب الخيط. هنجيب ابرة تنظيف. انا هكتفي بالتزايد ده، انتوا لو عايزين تكبروا هسيب لكم باقي التزايد في صندوق الوصف. هاجي كده تحت اول حرف في قابلني وهسحب طرف الخيط، وهاجي في الحلقة الخلفية والخلفية القطر بتاعي 20 سنتي كده شكلها بعد ما شلت اي زيادات فيها، وهنعمل واحدة زيها بالظبط. شايفين اخر تزايد عملناه؟ هنحط في اول واحدة فيها ماركر ونسيب تزايد، واتنين وتالت تزايد هنحط عنده ماركر. هاجي دلوقتي هجيب الاتنين في وش بعض كده، وهاجي عند المكان اللي انا حطيت عنده علامة الماركر اللي بعد التزايد على طول، وهسحب الخيط بتاعي، وهاجي هنا بعد التزايد الغرزة اللي بعديها على طول لا احنا قلنا نعلمها، وهاجي اسحب الخيط بتاعي، بس هسحب شوية خيط عشان اعرف اخيط الخيط
الوحدة بتاعتي. شايفين هعدل الخيط بتاعي كل مرة بنفس الطريقة. يعني انا هاجي دلوقتي تحت حرف الفي ده وحرف في ده واسحب الخيط. لازم تكون الحلقة بتاعتي معدولة بنفس الشكل. شايفين شكلها؟ بعد ما وصلت هشيل الماركر. هاجي دلوقتي شايفين هرجع لنفس المكان تاني. هركب الحلقة بتاعتي. واجيب الايد بتاعتي اركبها. تكون الشنطة بتاعتي. يا رب الفيديو يكون عجبكم. ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. السلام عليكم.